السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتي. أنا لؤى. هنعمل النهاردة مع بعض رول بوظة عربي رهيب بالمستكة والفستق المقرمش. كريمي ولذيذة قوي قوي قوي. هنحاول بأكتر طريقة وأقرب طريقة للطريقة الأصلية. هنحاول نعملها زي ما بنجيبها من بره، بالمكونات بتاعتنا اللي بنعرف ناخدها من حوالينا من السوبر ماركت. هنطلع بأحسن نتيجة إن شاء الله، وتطبيقها سهل إن شاء الله وبدون تعقيد. مكوناتها بسيطة بس هي بتاخد وقت شوية، بس الصبر بصراحة هيوصلنا لنتيجة حلوة قوي قوي قوي. إن شاء الله تجربوها وتعجبكم. لو لسه ما اشتركتوش في قناتي يا ريت تشرفوني وتشتركوا وتضغطوا لايك، ويلا مع بعض نشوف الطريقة. عندي هنا كيلو من الحليب كامل الدسم، لتر من الحليب. هحطه بقى في الحلة اللي هشتغل بيها على طول. وهنا عشان ازود طعامة الحليب كده شوية حطيت 3 معالق كبيرة من الحليب البودرة، يعني حوالي نص كوباية. وعندي هنا السحلب، طبعا هو المفروض بيتعمل بسحلب خام، بس انا ما عنديش سحلب خام، جبت اللي هو الشرب وحطيت 3 معالق كبار مليانين بشكل هرمي حوالي 70 جرام. وعندي هنا السكر، نص كوباية سكر حوالي 120 جرام تقريبا، سبت منهم معلقة صغيرة حطيت فيها 3-4 فصوص مستكة كده. هطحنهم مع السكر واخليهم على جنب كده. قلبت المكونات عندي كلها كده مع بعض كويس، وبعدين هرفعهم على النار. اول ما يدخل في الغليان كده زي ما احنا شايفين قوامه تقل اهو معايا. طبعا انا مش هسيب التحريك خالص. هنا انا طحنت الفصوص المستكة مع معلقة السكر، وهقلب وهسيبها دقيقة كمان. يعني انا بحط المستكة قبليها، قبل ما بطفي بدقيقة واحدة بس، علشان طعمها يبقى حلو ومركز. احنا بقى عندنا هو بقى زي الخيط كده، يبقى هو كده جاهز. بعد ما هدي شوية الخليط اهو نفس الشكل، كريمي وشكله حلو قوي. سيبه يبرد تماما واحطه في التلاجة مش الفريزر يسقع. بعد ما سقع اهو بقى هو ده قوامه زي ما احنا شايفين، واخد بس يعني برودة التلاجة مش الفريزر. هنزل هنا عندي باكيت من كريم شانتيه، ده اللي فيه سكر. هحط الباكيت كله، عشان كده انا ما زودتش السكر في الاول، اكتفيت بنص كوباية بس. وبعدين عندي هنا يعني ربع كوباية من الحليب، زي فنجان كده صغنون، علشان يمشي الكلام ده كله معايا ما يبقاش تقيل قوي. وانا بعمله بالمضرب كده هخلط كويس قوي قوي الكلام ده كله مع بعض زي ما احنا شايفين. دقيقتين 3 هو ده القوام عندي. هخلي بقى الكلام ده كله على جنب. وعندي هنا 200 ملي من كريمة الخفق، 200 ملي طبعا انا سقعتها كويس في الفريزر. هضربها دقيقة واحدة بس، دقيقتين بالكتير قوي. انا مش عايزاها تنفش قوي علشان ما يقطعش مني وتفصل مني. دقيقة بس كده. وهنزل بيها على خليط السحلب، علشان طبعا كل دوت بيعزز النكهة وبيعزز طعم الحليب وبيخليه غني كده. حطيت الخليط عندي اهو فوق السحلب، واحط كده معلقة كبيرة من سكر البودرة. هو كريمة الخفق دي بتبقى مسكرة برضو، بس انا حطيت كمان معلقة زيادة كده، علشان كده بالظبط بيبقى الطعم مظبوط جدا كده. تمام. هضرب بقى الكلام ده كله دقيقتين 3 لغاية ما تنعم خالص خالص وتبقى كريمية بالشكل اللي احنا هنشوفه دوت كده. تمام. وبعد كده هنقلها على الفريزر حوالي ساعة وربع بالكتير قوي. تاخد سقعة الفريزر، هي مش هتكون جمدت يعني، هتكون بس عملت قشرة كده بسيطة كده. نقلتها على الفريزر، طلعتها بعد ساعة وربع تقريبا كده. هي ساقعة تماما، والقشرة بس الخارجية بس هي اللي اهي مسكت شوية معايا. انا عايزة بس اضربها كمان مرة قبل ما تبتدي التجميد. دقيقتين بس كده. صدقوني هي خطوات بس يعني ما بتطولش قوي، بس هي كتيرة شوية كده. تمام. اضربها بس كده دقيقتين 3 وهرجعها. هبدأ بقى التجميد. ادخلها الفريزر المرة دي حوالي ساعتين كده. تمام. كل مرة بتمسك معايا كويس. حطيتها في الفريزر كده ساعتين بالظبط، وهضربها
للمرة الأخيرة. هي كل مرة هي شكلها هي بتشد اهو. اضربها كمان مرة عشان اكسر بس البلورات اللي هي بتبقى في الايس كريم عشان تنعمه يعني، وما يبقاش فيه حاجات تقرش كده واحنا بناكل. كده تمام. هضربه بقى كده لمدة 3-4 دقايق برضو. زي ما احنا شايفين القوام تقيل ازاي، قوام تقل وتخن كده. هو ده الشكل اللي انا عايزاه. لو كونت اي تكتلات او حاجة يعني تلج او حاجة بيفك على طول معايا اهو. بقت ناعمة اهي زي الحرير. ارجعها بقى على الفريزر حوالي 4 ساعات. زي ما كل ما تسيبوها كل ما هيبقى احسن. بعد ما خلصت هغطيها كويس وارجعها على الفريزر 4 ساعات ولا حاجة، 4-5 ساعات، وهطلعها نشوف هنعمل ايه. كده تمام. هنا بعد حوالي 4 ساعات طلعتها من التلاجة، جمدت بنسبة 90%. زي ما احنا شايفين اهو. هبدأ بالمعلقة كده، ممكن معلقة خشب بس بتبقى تقيلة شوية على ايدي انا بالنسبة لي يعني. وطبعا هي المفروض في المرحلة دي بتدق، بيدقوها بالهون بحاجة. في ناس بكوباية كده بتبقى قوية شوية بكعب الكوباية بتدق كده، بس انا لا سني ولا لياقتي تسمح بالكلام ده. وطبعا مضرب الكهرباء هيبقى صعب شوية عليه حاجة زي كده. فانا اخترت ان انا اصبر شوية وافضل اقلب شوية شوية بالمعلقة بتاعتي. طبعا المرحلة دي عايزة لها كمان مرة تخش الفريزر كمان 2-3 تاني 4 وتتعمل نفس المرحلة دي. بس انا ايدي مش ما ساعدتنيش بصراحة. انتوا كل ما تقلبوا فيها او تدقوها تبقى احسن وتبقى كريمية اكتر. المرحلة دي كل ما تزيد مرة في مرة بتبقى احسن. انا جبت اخري معاها لاني اللياقة ما تلاقوش. كده تمام. فرشت الصينية دي 30 في 40. فتحت كده كيس تلاجة وفرشتها في الارضية كده، وفردت عليها البوظة بتاعتنا. بصوا حلوة ازاي وفيها مطة لذيذة قوي. بحاول اسويها اهو من كل الجوانب بقى. بقفل بقى حواليها كده عشان هتخش التجميد، مش التجنيد. وبعدين هقفل كده من كل جنب واحط عليها ورقة كمان تانية. كده تمام. انا مفيش نقطة هوا تدخل لها. احطها بقى في الفريزر طول الليل وهنشوف الصبح ان شاء الله هنعمل ايه. هنا عندي كمية من الفستق، سخنته كده 2-3 على النار من فوق عشان يقرمش كده، وقطعته بالسكينة بس زي ما احنا شايفين. فردته وقطعته بالسكينة كبيرة كده زي ما احنا شايفين قطع، مش فرمته. كده طلعتها كانت طول الليل في التبريد في التلاجة في الفريزر يعني. شلت من على وشها الكياس اهي والجوانب. طبعا دي بعد طلعتها من الفريزر مباشرة. طبعا احنا في الصيف، خلال الصيف بتسيح بسرعة يعني، الايس كريم بيسيح بسرعة، فيبقى لازم يبقى شغلنا كويس سريع يعني. زي ما احنا شايفين اهي اتفردت معانا. وهجيب الفستق وهرشه من فوق. طبعا الفستق ده اختياري، ممكن يتحط في علب تلاجة عادي وتتاخد كده بالايس كريم سكوب دوت ويترشرش عليه من فوق كده اي مكسرات احنا حابينها. بس بقى التصوير بقى وكده والحاجات والحركات، فايه عايزين نقول ايه لاصحابنا السوريين ان انتوا علمتونا حاجات جميلة. تسلم ايديكم. او زي ما احنا شايفين كده. طبعا بس الصنعة يعني معلش الاساتذة يعني ما شاء الله. زي ما احنا شايفين اهي على قدي. احنا جوه البيت بنعمل باقرب طريقة ممكن نكون يعني نقدر نعمل بيها حاجات بتاعت بره. بحاول بقى الفها حتى لو كسرت سنة واحنا بنلف مش مشكلة، هي هترجع تلم تاني لان هي طبعا سايلة وهي مش هتتكسر قوي يعني. هي هنمسك كده من كل الجوانب ونحاول نلمها بايدينا
ونديها حرارة ايدينا بسيط عشان تلف معانا وما تتكسرش بقدر الامكان يعني على قدنا. طبعا ممكن قوي زي ما احنا قلنا ما تعملش رول ولا حاجه وتحط في العلب التلاجة، هتبقى حلوه قوي قوي، تطلع ايه بولات كده وخلاص. ونرشش اي حاجه احنا حابينها فوقيها او ساده، انا بحبها قوي حتى ساده بتبقى حلوه قوي. اديني لفيت الرول بقى اهو كويس قوي قوي. وبقيه الفستق صارفين ومكلفين بقيه الفستق اهو هنرشش كده ايه حواليه، هنغلفها من كل جنب اهو بباقي الفستق. خلاص شلت لها الجلافز بقى كده، اموره اهي. هلفها بقى في كيس كويس كده واحطها ساعتين في التلاجة واطلعها تتقطع اهي. لفيتها في كيس اهو متماسكه اهي ما شاء الله كويس معايا. احطها بقى في الفريزر ساعه ساعتين عشان اقطعها اهي. ما شاء الله طالع شكلها جميل قوي قوي، وقوامها معايا طالع لذيذ جدا على قد تعبنا، وهنلاقي حاجه جميله ان شاء الله. جربوها بطريقتي خفيفه وبسيطه ومش محتاجه تعقيد بقى ومكونات كتير، هي حاجات بس ايه في المتناول عادي من السوبر ماركت. هنطلع منها الشياكه والجمال دوت، وتبقى ضيافه حلوه قوي قوي. والناس اللي بتحب المستكه هتهيص زي كده وكل ما تزودوا في السحلب يعني الحليب والسحلب، كل ما تزودوا فيها حته قشطه كده حلوه، مثلا علبه قشطه زياده، مع 2 كريم شانتيه زياده. عايزين تزودوا الطعم يبقى تقيل وقوي، ضيفوا اللي انتوا عايزينه ان شاء الله هيبقى حلو برضو وجميل، وهيطلع معانا الجمال والشياكه ديت. ان شاء الله تجربوا الطريقه وتعجبكم. لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد ان شاء الله هقدمه. شكرا.